السلام عليكم الشباب. مرحبا بكم ان شاء الله. غادي ندوزو لا تخوازيام بارتي في الكور ديال لي سيستيم سيرفي. كما شفنا في الاول هضرنا على لي سيستيم سيرفي شنو تيعنيو، كيفاش كنتعاملوا مع لي سيستيم سيرفي وبيان لاسيرفيسمون وبارفو كاين اللي تيسميه لوتوماتيك، كيفاش كنتعاملوا مع لي شيما بلوك كمثال، كيفاش كنخدموهم، كيفاش كنحسبوا لا فونكسيون ترانسفير ديالهم انسي دو سويت. درنا كيلكو زيكزيرسيس باش تعرفوا تابليكيو لي فورميل اللي شفنا بحال لا فورميل دو بلاك انسي دو سويت. شفنا لي ريبونس ou bien les performances ديال لي سيستيم سيرفي بحال لا بريسيزيون بحال لا رابيديتي بحال لا ستابيليتي، شفناهم لا ديفيرونس بيناتهم. دابا غادي ندوزو لواحد لا بارتي كي تري امبورطونط اللي هي كيفاش كنتعاملوا مع لي شيما بلوك بور لا سامبليفيكاسيون كي واحد لا ميثود اللي هي تري سامبل اللي خاصكم تعرفوها كاملين ان شاء الله وتعاملوا مع لي شيما بلوك ديالكم. دونك نبداو بلا سامبليفيكاسيون. لا ميزون كاسكاد ديليمون، برومييرمون شنو عندي واحد البلوك اف واحد البلوك جي، جوج ديال لي بلوك ياك، وعندي لونطري او دو تي و لا سورتي اس دو تي. دونك توجور حنا خدامين في لو دومين طومبوريل يعني اون فونكسيون دو طون. مزيان، نمشيو نحسبو لا فونكسيون ترانسفير ديال هذا. شنو غنلقاو؟ الا سمينا هاد لو سينيال دي دو تي، دونك غنلقاو ان دي دو تي على او دو تي كيساوي اف، اوتوماتيكمون دي دو تي كتساوي اف فوا اف فوا او تي. و الا مشينا لهاد جي غنلقاو ان اس دو تي على دي دو تي كتساوي جي. دونك اش؟ دونك لا فونكسيون ترانسفير هي شنو؟ هي اس دو تي على او دو تي كتساوي اف فوا جي. دونك عوض ما نستعمل هاد جوج ديال لي بلوك اللي هما اون كاسكاد ولا اون سيري، il se fait انني نغومبلاسيهم بواحد البلوك بحال هاد الشكل، يعني ندير لونطري لو سينيال دونطري ندخلو لهاد البلوك و السينيال دو سورتي il reste toujours le même. وفي البلوك شنو غادي نكتب؟ غنكتب لا فونكسيون اف مضروبه في لا فونكسيون جي. واحد الملاحظه مهمه في لا ميزون كاسكاد ولا بيان لا ميزون سيري، فين ما كانت هاد اف ما كتهمنيش، سواء كانت في اليسار سواء كانت في اليمين، يعني واخا نقلبوا هادو ماشي مشكل، توجور غتبقى عندي لا ميم فونكسيون. الا مشينا دابا في لا ميز اون باراليل ديليمون، لا ميز اون باراليل يعني هذا اللي اون باراليل مع هذا. الملاحظه اللي غتكون علاش درنا هاد لو سوماتور هنايا، تقول لي ودي راه كاين اون باراليل، علاش بالضبط درتو السوماتور؟ الحاجه الاولى ان هنا كاين لو سينيال دونطري او دي تي، كاين لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون اللي غتاجي على هاد لو سينيال غتعطيني واحد لو سينيال هنا، وهنا نفس الحاجه او دي تي والبلوك جي غيعطيني واحد لو سينيال تاني هنايا، وهاد السينيال ماشي هو هذا، دونك ما يمكنش هاد الخط تجيبو تدخلو مع هذا ديريكت. صافي، دونك ضروري انك سي اوبليجي غدير هاد لو سوماتور هذا، باش كتعني ان هاد لو سينيال اس دو تي هو داكشي اللي خارج من البلوك اف زائد داكشي اللي خارج من البلوك جي. مزيان، دونك دابا كيفاش غادي نحيدو هاد لا ميزون باراليل؟ هادشي نعوضو سو فورم ديال ان سول بلوك بحال هكا، حيت حنا الدور ديالنا في هاد الكور هذا كنشوفو لا سامبليفيكاسيون دي شيما بلوك. دونك شنو غادي يعطيني؟ لاحظوا معايا مزيان، الا سميت هاد السينيال دي دو تي غنلقى ان اف كتساوي دي دو تي على او دو تي، دونك دي دو تي كتساوي او دو تي فوا اف. الا جينا لهنا سمينا ار دو تي نفس الحاجه، جي غتساوي ار دو تي على او دو تي، دونك ار دو تي كتساوي جي فوا او دو تي. نديرو ان بتي رابيل، توجور لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد البلوك جي هي لا سورتي مقسوم على لونطري، دونك تبعو السهم، هذا هو لا سورتي وهذا هي لونطري، داكشي علاش درنا ار دو تي على او دو تي. دونك لا فونكسيون ترانسفير ديالنا هنا شنو هي؟ هي اس دو تي على او دو تي. نمشيو هنا نحسبو اس دو تي، اس دو تي هي دي دو تي زائد ار دو تي، دونك غنهز هاد لو تيرم زائد هاد لو تيرم. شنو غادي نلقى؟ غنلقى اف مضروب في او دو تي زائد جي مضروب في او دو تي، دونك الا عملنا ب او دو تي غنلقاو ان اف زائد جي لو تو مضروب في او دو تي. دونك عوض ما نستعمل هاد الجوج بحال هكا نقدر بارفو في لي شيما بلوك نعوضهم بان سول بلوك بحال هاد الشكل، ناخد لونطري توجور لو ميم سينيال او دو تي، لا سورتي لو ميم سينيال اللي خارج عندك، وفي الداخل ديال البلوك غتكتب اف بلس جي. مزيان، نديرو نفس الحاجه لا ميزون اون باراليل ديال ليليمون، ولكن هاد المره غادي نديرو ثلاثه، يعني غندير واحد السوماتور وواحد لو بحال الكومباراتور كما كتسميو نتوما، يعني غيكون لو موان. صافي، ولكن نردو معايا مزيان، هذا راه سوني با ان كومباراتور، ما لعبش الدور ديال لو كومباراتور هنا. علاش؟ حيت il ne va pas comparer la sortie مع واحد لا كونسين دونطري،
هاد ليليمون هذا شنو دار ليا هنا؟ هاد ليليمون غادي يجمع ليا السينيال اللي خارج من كاس، السينيال اللي خارج من اف، السينيال اللي خارج من جي. مزيان. دونك نفس الحاجه اللي درنا قبيله في لا ميزون باراليل ديليمون، يعني هاد لو سينيال اس دو تي هو هذا او دو تي مضروب في اف زائد او دو تي مضروب في جي ناقص او دو تي مضروب في كا. دونك اوتوماتيكمون شنو غادي ندير؟ غنعوض هذا بان سول بلوك، هادو كاملين هاد لي زينيمون كاملين مع لو كومباراتور ديال مع لو سوماتور ديالهم، غنعوضهم كاملين بواحد لو بلوك. شنو غادي نكتب فيه؟ اف زائد جي موان كا تو سامبلومون. بالنسبه للإليميناسيون ديال بوكل دو غوتور، يعني واحد لا بوكل فيها الغوتور باغ اكزومبل بحال هكا شتو هو الغوتور، يعني كاين واحد لو بوين دو بريليفمون لا سورتي عندي واحد جي ثم غندخلو لهاد ليليمون دابا. دونك هذا سي ان كومباراتور. علاش؟ حيت il va comparer la sortie اس دو تي مع l'entrée او دو تي. دونك هنا الا رديتو البال مزيان شنو هي هادي؟ سي اون فونكسيون ديال واحد الشيما بلوك كي هي فيرمي اللي قلنا سولون لا فورميل دو بلاك كو لا ترانسميتونس دين شين en boucle fermée est égale à la transmittance de la chaîne directe على واحد زائد لا ترانسميتونس دو لا شين ديال لا بوكل اوفرت. دونك شنو هي اف على واحد زائد اف فوا جي. صافي. دونك عوض ما ندير هذا كامل غنحيدو كامل ونعوضو بواحد البلوك بحال هاد الشكل. بالنسبه للغوتور يونيتير، يعني الغوتور يونيتير يعني عندي واحد سيستيم بحال هاد الشكل وفيه واحد الغوتور كي يونيتير. يعني شنو؟ يعني ما فيهش ان سيستيم، يعني سي ان غوتور كناخد اس دو تي ديريكت، ما كنديرش عليها واحد لا ميزور ولا واحد لا موديفيكاسيون، هي ديريكت غندير لها لا كومباريزون مع او دو تي. صافي. دونك لاحظوا معايا مزيان هنا نفس السينيال او دو تي اس دو تي، هنا عندي لو غوتور كي يونيتير. صافي. يعني اس دو تي جبناه فيغ لو كومباراتور ديالنا اون فا لا كومباري مع لونطري ديالنا او دو تي. دونك باش نإليمينيو دابا هذا لاحظوا معايا مزيان سي une chaîne qui est fermée tout simplement. دونك لا فونكسيون ديالها سولون لا فورميل دو بلاك هي اف على واحد زائد اف مضروبة في واحد. دونك هي شنو؟ هي اف على واحد زائد اف tout simplement. صافي. دونك توجور في لا ميزون باراليل كنديرو الجمع الا كانوا بحال هكا الجمع ديالهم ونردو البال ياك مكاينش لو موان، حيت الا كاين لو موان هنا يعني خاصك تنقص لا فالور بحال هكا. الا كانت لا بوكل فيرمي راه عرفنا الطريقه ديالها لا فونكسيون دو لا فورميل دو بلاك. والا كان الغوتور يونيتير راه غادي نديرو نفس الحاجه على فورميل دو بلاك، ولكن نردو البال هنا كتعاود اف و اف. صافي. مزيان. دابا غادي ندوزو لا مانيبيلاسيون دي شيما بلوك، ماشي لا سامبليفيكاسيون. جو في مانيبيولي في هذيك الشيما بلوك. لاحظوا معايا مزيان هاد الشيما هادي ميزون باراليل، يعني بجوجهم ils sont en parallèle ياك، ولكن هادو بغيت نردهم سو فورم دين بوكل يونيتير. يعني بغيت في هاد الفونكسيونمون هذا ديال هذا ندير واحد لا بوكل يونيتير. بوكل يونيتير يعني شنو؟ يعني غيكون عندي واحد لو بوين هنايا غناخدو ديريكت ونجيبو هنا كمثال. دونك الا لاحظتوا معايا غندير بهاد الطريقه. شوفوا هاد الفونكسيون هادي كيفاش درت ليها، غنجيو نفيريفيو واش هادشي صحيح ولا لا. شنو درت؟ هاد الجي خرجته على برا بحال هكا، وفي هاد لا فونكسيون ديال اف قسمتها على لا فونكسيون ديال جي، يعني اف على جي. ثم درت لا بوكل يونيتير ديالي. لا بوكل يونيتير الا كانت مشات للقدام، غوتور يونيتير الا كان في القدام مشى للور، يعني على حسب لو سونس ديال ديك لا بوكل ديالك. مزيان. باش نحسبوا لا فونكسيون ترانسفير ديال هادي، الا سمينا هنا دي دو تي غيكون عندي اف كتساوي دي دو تي على او دو تي. دونك دي دو تي كتساوي اف فوق او دو تي. الا مشينا سمينا هنا ار دو تي، دونك جي كتساوي ار دو تي على او دو تي. دونك ار دو تي هي او دو تي فوا جي. وحنا عارفين ان لا سورتي هنا عندي ان سوماتور، دونك اس دو تي كتساوي دي دو تي زائد ار دو تي. اوتوماتيكمون اس دو تي كتساوي او دو تي مضروب في اف زائد جي تو سامبلومون. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد السيستيم. بغيتي درتها سو فورم ديال اللي كان لا سورتي على لونطري، دونك غتجيب هاد او دو تي هنايا، دونك اس دو تي على او دو تي كتساوي اف بلس جي. نجيو نحسبو دابا لا فونكسيون ترانسفير ديال هاد لينيمون هذا. لاحظ معايا مزيان، غنسميو هاد السينيال زد دو تي اللي خارج من جي. دونك لو غان بيان لا فونكسيون دو ترانسفير دو جي ديال البلوك جي هي زد دو تي على او دو تي. دونك زد دو تي هي او دو تي مضروبه في جي. مزيان.
إلا سمينا هاد لو سينيال إكس دو تي، دونك إكس دو تي على زد دو تي كيساوي إف على جي، دونك أوتوماتيكمون إكس دو تي كيساوي زد دو تي فوا إف فوا جي، وحنا ديجا خرجنا زد دو تي، غنعوضها هنايا ديريكت. شنو غيخرج ليا؟ غتخرج ليا إف على جي مضروبة في جي مضروبة في أو دو تي، دونك جي مع جي غنختزلو بها غتبقى ليا إف مضروبة في أو دو تي. دونك شنو حسبت؟ حسبت كل السينيال إس دو تي، وأنا عارف ديجا أن هنا كاين زد دو تي ياك، دونك إس دو تي شناهي؟ إس دو تي هي إكس دو تي زائد زد دو تي، علاش؟ حيت هنا كاين ان سوماتور. دونك إلا جمعنا إكس دو تي مع زد دو تي، ها شوف جي فوا أو دو تي إف فوا أو دو تي، أوتوماتيكمون شنو غيخرج ليا؟ غيخرج ليا نفس لا فونكسيون اللي هي أو دو تي مضروبة في إف زائد جي، دونك ميم فونكسيون. سافو دير كوا؟ سافو دير كو هاد الشيما إلي إيكيفالونت لهاد الشيما، صافي. دونك هادي ايكيفالونت لهادي. غير واحد الملاحظة مهمة، راه هاد لو بلوك كاملو هذا كاملو نقدر نجيبو قبل من الجي، نقدر نجيبو حتى لهنايا، صافي. علاش؟ حيت كيما درنا قبيله في لا ميزون كاسكاد، يعني في لا ميزون كاسكاد غتحسب لا فونكسيون ديال هذا كامله، ماشي هاد البلوك كامل، غتحسب لا فونكسيون ديالتو، لا فونكسيون ديالتو، يعني غتردها بحال هادشي الفونكسيون ديالتو، غتزيدها على الجي، يعني تقدر تجيبها هنا وتقدر تجيبها هنا، تلعب عليهم كيما بغيتي، ماشي ديبلاسي اف على جي تجيبها هنا وتدخل الجي هنا، لا اتونسيون. ولا تجيب هاد البلوك هذا كامل لهنا، لا خاصك تحسب لا فونكسيون ترونسفير ديالتو. مزيان. دونك توجور في لا مانيبيلاسيون د شيما بلوك، لا ميزون روتور كي يونيتير، يعني دابا غيكون عندك واحد لو روتور. لاحظوا معايا مزيان هاد شيما بلوك شنو عندي فيها. دونك عندي لونطري او دو تي، عندي جوج لي فونكسيون اف جي اس دو تي، دونك سيتي اون فو سيتي اون شيما كي اي فيرمي او بيان اون بوكل كي اي فيرمي. دابا الغوتور يونيتير يعني سافو دير كوا؟ سافو دير هاد الغوتور هذا غادي نردو ما نحيد فيه الجي، ما تكونش فيه الجي، يعني يكون واحد الغوتور اللي هو يونيتير، صافي. شوف شنو غادي ندير، لاحظوا معايا مزيان. شوف دونك واحد على الجي خرجتها على برا، وعندي الغوتور يونيتير ديالي، ولا كيما قلتنا لا ميزون كاسكاد نقدر هذا نجيبو لهاد الجهه بحال لاحظوا معايا مزيان. لا ميزون كاسكاد الا درتي بحال هاد الشكل هي ديبلاسي ديك واحد على الجي للجهه الاخرى، لاحظتوها نفس الحاجه اللي قلت لكم قبيله ضربتوا ليها البال. دونك بحال الا حسبنا الفونكسيون ترونسفير ديال هاد ليليمون كاملو وجبناه على اليسار. دونك نمشيو نحسبو هاد لا فونكسيون ترونسفير ديال هادي نشوفو كاع شنو فيها. دونك هنا سيتي اون بوكل كي فيرمي، دونك اوتوماتيكمون لا ترانسميتونس ديالها كتساوي لا ترانسميتونس ديال لا شين ديريكت اف مقسوم على واحد زائد لا ترانسميتونس د لا بوكل اوفرت اللي هي اف فوا جي، دونك اف على واحد بلس اف فوا جي. الا مشينا لهنا باش نشوف انا واش هاد الجبهه هذا ديالي واش لا فونكسيون ديالهم بحال بحال ولا نو، شنو غادي ندير؟ لاحظوا معايا مزيان، ماشي نحسب لا فونكسيون ديال هذا ماشي نحسب لا فونكسيون ديال هذا. دونك الا سمينا هذه زد دو تي، دونك زد دو تي على او دو تي شحال كتساوي فونكسيون بوكل فيرمي، دونك زد دو تي على او دو تي كتساوي اف فوا جي على واحد بلس اف فوا جي تو سامبلومون. ثم هنا اس دو تي على زد دو تي هي واحد على جي، دونك الا خدينا هاد لو تيرم ضربناه في هاد لو تيرم، علاش غنحصل على اس دو تي على او دو تي كتساوي هاد لا فونكسيون مضروبة في هاد لا فونكسيون، اوتوماتيكمون غتعطيني نفس الحاجة اللي هي اف على واحد بلس اف فوا جي. وبهكا غادي نكون عرفت ان هاد الشيما الي ايكيفالونت لهاد الشيما. علاش كندير لكم انا لا ديمونستراسيون؟ ان فيما غنقول لك ميزون روتور يونيتير ولا انت بغيتي ديرها بوغ لا سامبليفيكاسيون خاصك ترد البال. يعني شنو درت هنا؟ خديت الجي ضربتها في اف وخرجت واحده على الجي على برا، لاحظتوها مزيان باش تكون عندنا لا ميزون روتور يونيتير. دونك هذه هي لا ميثود اللي كنتعاملوا بها مع لي شيما بلوك. شو ندوزو لو ديبلاسمون افون دان بوين دو بريليفمون. دونك في هاد الشيما عندي واحد لو بوين دو بريليفمون هنا، جو في لا ديبلاسي افون نجيبو لهنايا، صافي. دونك شنو غادي ندير؟ لاحظوا معايا مزيان. دونك عندي هنايا في لونطري اكس دو تي وفي لا سورتي زد دو تي ديال هادي، دونك اكس دو تي زد دو تي. مزيان. بالنسبه لو بوين بريليفمون شنو عندي هنايا؟ عندي واحد اكس دو تي، دونك الا ديبلاسيتو لهاد الجهه، ديبلاسيت لهاد لو بوين، شنو غيكون عندي هنا اوتوماتيكمون؟ غتكون عندي اكس دو تي مضروبه في اف، ولكن واش انا اكس دو تي اللي بغيت ولا اف و اكس دو تي؟
حنا بغينا اكس دو تي. دونك شنو خاصني ندير هنا؟ خاصني نحيد هاد اف. باش نحيد هاد اف غندير واحد لو بلوك اللي فيه واحد على اف، يعني الا ضربناه في اف فوا اكس دو تي اوتوماتيكمون يعطيني اكس دو تي. دونك توجور الا بغيتو ديبلاسيو افون يعني نجيبو افون، ردوا البال بحال هاد الشكل. دابا الا كان عندنا هنا بغينا نجيبوه للور، يعني ديبلاسمون اغيير دان بوين دو بريليفمون. لاحظوا معايا مزيان. دونك هادشي ما عندي هاد لو بوين دو بريليفمون عندي هنا، ها هو. نشوف لا فونكسيون ديالو دابا هذا شحال فيه، هي اكس دو تي فوا اف، ياك اكس دو تي فوا اف. مزيان. دونك دابا باش نديبلاسيو شنو غادي ندير؟ نفس الحاجه عاوتاني اكس دو تي اف فوا زي دو تي، ياك. دونك هاد لو بوين دابا اللي خديت انا هنا هذا، يعني جي ديبلاسي لو بوين دو بريليفمون ديالي كان في لاغيير، غنديبلاسيه كان في لافون غنديبلاسيه لاريير. هذا شنو غيكون عندي هنا؟ غتكون عندي اكس دو تي، ولكن انا هاد زد دو تي واش بغيت فيها اكس دو تي؟ بغيت فيها اف و اكس دو تي. دونك شنو خصني ندير هنا؟ نعاود نضربو في اف، وديك الساعه غيعطيني لا فورمول اللي بغيت اف فوا اكس دو تي. دونك بوغ لو ديبلاسمون افون و لاريير سو سون تري سامبل. غير ردو البال مزيان، ردوا البال مزيان شنو كاين هنا. راه يقدر يكونوا ثلاثه ديال لي بلوك، يقدر يكونوا جوج، يقدر تكون واحد الشيما بلوك، تقدر تكون واحد لا فونكسيون اون بوكل اوفيرت ولا باردون اون بوكل فيرمي. يعني ديك لا فونكسيون اللي خاص اللي غدير هنا هي ديك لا توتاليتي ديال داكشي اللي كاين هنا. ردوا ليه البال مزيان. دونك الا مشينا سيدي لو ديبلاسمون افون دان كومباراتور، دونك لاحظوا معايا مزيان، عندي واحد لو كومباراتور كاين في لاريير، بغيت نديبلاسيه للقدام نجيبو لهنا. دونك لاحظ شنو عندي ايكغيك دو تي اكس دو تي. غنحسب الزيد دو تي شنو هي. الزيد دو تي هي هاد لا فالور اللي كاين هنا مضروبه في اف. وشنو هي هاد لا فالور؟ هي اكس دو تي موان ايكغيك دو تي. دونك اف مضروبه في اكس دو تي موان ايكغيك دو تي، هادشي اللي عندي. دونك باش نديبلاسي افون هاو مزيان، شنو عندي؟ اكس دو تي اف زيد دو تي. مزيان. ولكن واش زيد دو تي حصلت على داكشي اللي بغيت؟ قبيلاش كانت عندي اكس دو تي موان ايكغيك دو تي مضروبه في اف. دابا علاش حصلنا اكس دو تي فوا اف؟ الا خديتي نيشان زد ايكغيك دو تي هنا غيعطيك اكس دو تي فوا اف موان ايكغيك دو تي، يعني ما حصلتيش على لا فورمول، خاصك ايكغيك دو تي فوا اف. دونك شنو؟ دونك غادي نزيدو البلوك ديال اف بحال هادشي، وغادي نكونو نحصلو على ميم ايكواسيون. دونك هذا بوغ لو ديبلاسمون افون. راه نشوفو دابا بوغ لو ديبلاسمون اغيير، كان عندي في القدام نجيبو لاغيير. دونك لاحظ معايا مزيان، ها هو كاين في القدام نجيبوه للاريير نجيبوه للور. دونك غندير نفس الحاجه ثاني، نحسب لا فونكسيون ديالي ديال زد دو تي. زد دو تي كتساوي اش هادشي اللي خارج هنا ناقص هادشي اللي خارج هنا. شنو اللي كاين هنا؟ اكس دو تي فوا اف ناقص ايكغيك دو تي. صافي، اكس دو تي فوا اف ناقص ايكغيك دو تي. مزيان. دونك باش نديبلاسيو هذا لهنا غادي نشوف شنو غادي ندير. لاحظوا معايا مزيان. دونك هاني ديبلاسيت لا فونكسيون ديالي بحال هاد الشكل اكس دو تي، اوتوماتيكمون هنا ما كاين والو. دونك اكس دو تي فوا اف كيساوي زد دو تي، ولكن زد دو تي حنا واش داكشي اللي بغينا؟ بغينا اكس دو تي فوا اف موان ايكغيك دو تي. دونك الا جبتي اوتوماتيكمون هنا ايكغيك دو تي دخلتيه نيشان لهنا، اش غيكون عندك؟ غتكون عندك نفس لا فونكسيون اللي خرجت لينا قبيله هنا، غتكون عندي اكس دو تي موان ايكغيك دو تي مضروبين بجوجهم في اف. دونك شنو خصني ندير؟ خاص ديك ايكغيك دو تي فوا اف نحيد فيها اف، يعني خاصني نضربها في واحد على اف تو سامبلومون. هادو هما لي شوز اللي خاصكم تعرفوا دابا في لا مانيبيلاسيون ديال لي شيما بلوك. راه سو سون كو دي زاستوس اللي خاصكم تعقلوا عليهم، يعني فاش كنديروا لا سامبليفيكاسيون ديال لي شيما بلوك كنستعملوا لي زيليمون بحال هكا. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا، على بروشين فوا ان شاء الله.